عليه وانتم بتعملوا ايه؟ تصدق تناقض رهيب. بص يعني سبحان الله، لا حتى المنظر كله يعني حتى شويه بس ده تناقض رهيب. طبعا زي ما كنا شايفين ده بص كده الاثنين ظاهرين مع بعض يعني. شايفين على شمال الصوره ده بيعمل ايه وعلى يمين الصوره دول بيعملوا ايه؟ شايفين على شمال الصوره ده هيروح لا بس بالظبط كده، ده يروح ارض الميعاد والتاني يروح وعليك خص. ده بس حاجة غريبة، أنا أول مرة أشوف المنظر ده.